السلام عليكم. كما كتلاحظوا بعد ما كملنا السيارة، كما كتلاحظوا الاخوان السيارة تبارك الله طلعت ممتازة في الصباغة ديالها. نتوما شاهدوا معنا. متنساوش تعطيونا الاراء ديالكم التعاليق ديالكم. السيارة تبارك الله طلعت مزيانة. نتوما الاخوان متنساوش تعطيونا الاراء ديالكم والتعاليق ديالكم. باش تدعمونا فين ما يكون شي جديد ان شاء الله ديما نتواصلوا معكم ونتقاسموا معكم. نتوما الاخوان السيارة تبارك الله طلعت ممتازة ان شاء الله.